شاطر يا ابني. خلاص يعني دول كلهم بيحبوا بعض؟ كلهم بيحبوا بعض. يا سلام. وانا برضه عندي دباديب بيحبوا بعض. انا الدباديب. تعالى اوريك الباميه. ها الباميه هي دي. ايوه تعالى في حل. تعالى وريني الباميه. وريني الباميه يا عم مبروك. وريني الباميه. ايه الاطفال دي؟ انتوا بتزرعوا الاطفال دي؟ ايوه مش زرعناهم من الدور اللي فات وخضروا النهارده. الاطفال ديت نور؟ ايوه نور الارض. امال ده نور العالم يا حبيبي. يا سلام. الاطفال نور العالم برضه حلوين قوي. شوف الباميه حلوه فيها. الباميه جميله. امال ايه؟ دي بتطلع بعد قد ايه؟ الجرجير اهو بتاع شهر ونص كده ولا ده ايه ده الجرجير ده؟ ده جرجير بس عجز شويه. عجز؟ يا عيني. يعني لسه مش شباب يعني. ده حشينا منه مره واتنين. طب وبعد قد ايه بقى ده يخلص؟ ده لا ده بياخد يعني شهرين ثلاثه. شهرين يعني لسه شويه. لا احنا بنجمع منه على كده وناخد. يعني دلوقتي ممكن عادي نجمع؟ احنا جمعنا النهارده يعني. طب وبتطرح امتى؟ هي طرحه كده. طرحه. ازيك عامله ايه يا وعيدي؟ اوعى يا عيال.